ماما والله نمشي، عندي نهارين برك. يلزم الكذب، انا نهارين متاعك هي من الاول لبس عليها وبالعاني تكذب وتمثل علينا اللفعه هذيا. هذوما كلهم شاركين في الكذبة، هي وعمتها كلهم عاملين عصابة مع بعضهم. والله كيما نقول لك يا داليا عصابة. ماما ليه ليه والله. لا لا، مش من الاول تمشي مسكينه، انا ما زلت كي صورتها الفيديو ذيك. يعني عملت هكاكا باش تسخفنا لا اكثر لا اقل. ما فهمتش كيف عديتها علينا الناس الكل وصدقناك باش نهبل، راني ماكش normal. سوار اقف. ما نجمش. سوار قلت لك اقف على ساقيك. ماما قلت لك ما نجمش نقف. لا تنجم تقف، تنجم تمشي لاباس عليك سوار، هيا قف فيسع. قولي من وقتها وانت تمشي. كلم يا طفله، قول لنا من وقتها واللي تمشي. حسستني بالذنب، كذابة، خلتني نتحمل مسؤولية اللي عملته، تحملت كل شيء على خاطرك، كل شيء. قل لي يا اخي وين تحب توصل انت؟ شنو تحب بالضبط؟ ماما عديت علينا الناس الكل واحنا يعلم بينا ربي قلوبنا عليك. قولي كيف نجمت تعمل فينا هكا؟ شنو كان الهدف نتاعك؟ سوار شنو كان الهدف نتاعك؟ يزي متبهني السوار، يزي. حاولت اني نكون متفاهمة وانت شنو عملت؟ انت بالحق مسكينة يا سوار، انت وحدة كذابة وحالتك تسخف والله. مريضة، ابعد من قدامي توا. ميسون ماما رد بالك تقربي. ماما استنى. سيب. اقف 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 اقف. وين ماشي وين ماشي؟ اجا هوني، اجا اجا اجا. ها شنو هذوما؟ هذوما شنو؟ بنتي شفت كيفاه هذوما عصابة سراق. شوف شوف قاعدة ترى ما قدامك. ماما عايشك اسمع. سوار ربحت ما تمسنيش. ماما شوف انت كنت لهية بيا برشا وتحبني برشا، وانا ما قلتلكش على خاطر باش تقعد معايا انت هكاكا وما تتبدلش، ما كانش عندي حتى نية اخرى، ما حسيت بسقايا كان كي غرقت. واش كنت رد بالك تتكلم؟ رد بالك تصدقها بنتي، رد بالك راهي قاعدة تكذب، ما تصدقهاش هاللفعة. اسكت، الكذبة فوق الكذبة. هذاك علاش ما لا تحب امك نورشين تجي هوني للدار؟ ليه والله ليه؟ انتم خططتوا لهذه الكل مع بعضكم، عملتوا التمثيلية هذه. عملت هكاكا باش تتلهى بيا وتحبني هكا هو. يزي من الكذب. لم دبشك وخرج عليه من الدار. شنو؟ لم دبشك وخرج عليه من الدار. ماما ليه؟ عايشك ما تطردنيش يا مريم. اياك باش تسامح، رد بالك تسامح، برا المدرسة. رد بالك. هيا اخرج برا، اخرج علينا لبرا، امشي لامك اللي ربيتك برا، امشي يا كذاب. برا حدا امك اللي تحبها وتموت عليها. كلم نورشين خلي تجي تهزها توا من ما هون. تعملش هكا مالك يا ارجع خلينا ماما. نرتاح منها.